السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بهذا الفيديو راح نحكي عن موضوع بسيط، بس فيه له أهمية كتير كبيرة بغرفة طيور الزينة. وهذا الموضوع هو حكينا عنه من قبل وقت نقلنا الطيور على هاي الغرفة، انه قلنا انه لازم يكون في شباك بغرفة الطيور حتى تهوي غرفة الطيور، لانه تهوية الغرفة كتير مهمة. بس مثل ما نكون شايفين القطط دائما واقفة على الشباك وعم تحاول انه تدخل على الطيور. طبعا بهي الحالة لازم ضروري كتير انك تكون مركب شبك على شباك غرفة الطيور، لانه اذا كنت ما مركب شبك ما راح تحسن تفتح الشباك الا اذا كنت موجود بالغرفة، لانه اذا ما كان في شبك ممكن انه تواجهك عدة مشاكل بسبب انه ما في شبك على شباك غرفة الطيور. مثل مثلا انه راح تفوت القطط، واذا فاتت القطط ممكن انها تموت عدد كبير من الطيور، لانه الطيور رح ترتعب. حتى اذا ما اكلتها القطط رح ترتعب وتموت. كمان في عدة مشاكل تانية غير القطط ممكن تواجهك اذا ما كان في شبك على شباك غرفة الطيور، مثل مثلا انه تدخل الحشرات جميع انواعها رح تكون مضرة للطيور. وكمان اذا كان ما في شبك معرض انه يهرب اي طير من غرفة الطيور باي وقت. مثلا ممكن انه تدخل على غرفة الطيور يفلت من ايدك طير، اذا الشباك كان مفتوح وما في شبك رح يهرب الطير. وبنفس الوقت حتى اذا ما هرب الطير من ايدك، في كتير طيور بتحسن انها تفتح ابواب وتطلع من القفص، وفي كتير طيور بتحسن تطلع من القفص باي طريقه. لهيك ضروري كتير انه يكون الشبك موجود على شباك غرفه الطيور حتى ما تواجهك هي المشاكل. لهون بكون وصلنا لنهايه الفيديو. اذا كان عندك اي سؤال اكتبه بالتعليقات، وان شاء الله بتم الرد على جميع الاسئله.